أغلقت أبواب الملوك، لو أوصدت أبواب الأغنياء، يبقى الباب الوحيد الذي لا يوصد هو باب الله. أيا حبيب، لا يقلق في الحياة من كان له أب، لا يقلق في الحياة من كان له أب، فكيف يقلق من كان له رب؟ الله لا ينسى دمعتك في الليل، لا ينساها. الله لا ينسى شقاك في الحياة وأنت تبحث عن قوت عيالك، الله لا ينسى. الله لا ينسى سهرك في الليالي وأنت تفكر في سداد دينك، الله لا ينسى. الناس تنسى، قد تنام مهموم وجارك لا يعرف من أنت ولا يعرف بماذا تفكر، لكن الله يعرف، ولكن الله يعلم. ينام الظالمون، ينام الأغنياء، ينام السارقون في هناء، وأنت تنام على ضيق وعلى ضجر، لكن من الذي يرى ومن الذي يعلم؟ إنه الله، والله سبحانه وتعالى سيجيبك، سيعطيك، سيدهشك بالعطاء. الله معك، الله معك، الله معك، فلا تحزن. شعارك لا تحزن، لا تحزن، إن الله معنا.